والله العظيم ما تصدق بالله، الى يومنا هذا واحد ما يعرفش. تقول سبحان ربي، ريت احنا نتراناو نهارين هذوك عملناهم نهارين، مطر تصب وطقس عالمي، والناس كلها ترينا والناس كلها حاطه في قلوبها باش تلعب ماتش باهي وكل شيء. نهار الماتش تقول داخلين لجهنم نكوروا بالحق، السخانه ما تحملش. لا انا عرفت اصحابي، لا هم الاولانيين عرفوا رواحهم. ماتش بالحق ماتش، ما انا واحد ماتش للنسيان هذاك. فمش حاجة اخرى صاروا، مثلا ها نقول لك شهاب الليل مثلا لما حل قام كان فما sabotage من اللاعبيه اللي هو فما واحد يعمل sabotage مع ال club، معناها انت تنجم تحفر حفر، معلش عندك امك تشوفها معناها باش تغرق وانت تحفر لها حفره تغرقها، impossible. ما عندناش في ال Club Africain شكون ينجم. علاقتك ما كانتش باهيه برشا انت شهاب الليلي ظهر لي. لا بالعكس، نحترمه entraîneur، نحترمه entraîneur، خدمت معاه، ما شفتش منه العيب، ما شفت لا شاف مني العيب لا شفت منه العيب. اي صارت ممكن المناوشه بيناتكم، هزيت دبشك من ال vestiaire روحت ماتش CAB. انا ما روحتش ماتش CAB، ماتش CAB احنا ثلاثة gardienات، ثلاثة gardienات، معناها حط بلبولي لعب نهارتها وسيف على البنك وانا طلعني gardien. انا كي بدا باش يبدا الماتش تروحي وروحت، انا ما روحتش. انا كي هو قال عطف gardien، انا كي قال عطف gardien خزيت دبشي خرجت وحطيته في الكرهبة وطلعت للفوق. l'arbitre زفر وبدا الماتش يمكن ربع ساعة كيك، وهزيت روحي وروحت. ما انا هذا حقي باش نروح نتفرج الماتش في الدار. وكيفاش كانت رد الفعل نتاعو وقتها؟ من بعد كنا هناك رجعت مش نترينا، قالوا تمشي ترينا في ال espoirs. معناها بعدوني على l'équipe جماعة، ومن بعد معناها خاطر حتى قانونيا ولا ما عملتش حاجة ضد الجمعية انا ولا عملت حاجة خارج القانون الداخلي نتاع الجمعيه. واضح.